السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. متابعي الكرام، حياكم الله. تفسير الرؤى يكون بمعرفة أصول التعبير ومعرفة معاني الرموز والقدرة على الربط بين الرموز من خلال القرائن. نتناول بالشرح معاني رمز السعال في المنام بالتفصيل. من معاني السعال تفريغ ما بالصدر بالشكوى، لأن السعال محاولة لإخراج ما بالصدر والحنجرة من الأذى. يقال: قد أغصك السؤال فأخذك السعال. فمن رأى أنه يسعل ربما يشكو من إنسان أو أمر أحاط به أصابه بالهم والنكد، وعلى قدر السعال تكون الشكاية. فمن رأى أنه يسعل دما أو ترابا ربما يشكو من ضعف حالته المادية. وقيل: السعال بدم شكوى من الأولاد. ومن رأى أنه يسعل بحضرة ذوي مناصب قيل: يكون مهموما بسبب الدين ويشكو حاله. ومن معاني السعال طرد أمر سيء أو مزعج من الحياة، يعني التخلص من أمر سيء أو مزعج في حياة المرء، لأن السعال يتم كردة فعل دفاعي للجسم لطرد المواد الغريبة التي تحاول التسلل للجهاز التنفسي من البلغم والعوالق من الملوثات في الهواء التي التصقت بالبلغم. فمن رأى أنه يسعل بقوة ربما دل على محاولته للتخلص من الأمور السيئة والمزعجة في حياته. ومن معاني السعال حدوث خلل للمنزل أو اهتزاز، لأن الجسم كالبيت والسعال يسبب اهتزاز الجسم وارتعاشه. قال إنسان للشهاب العابر: رأيت أنه وقع بالناس سعال شديد، فقال له: يقع بالناس زلازل كثيرة. ومن معاني السعال التدخين، لأن التدخين من أسباب السعال الرئيسية، فالتدخين يزيد من كمية البلغم ولزوجته ويحتاج لقوة السعال لإخراجه. فمن رأى أن ولده يسعل بجواره ربما يكون الأب يدخن بجواره، فليمتنع عن ذلك. ومن معاني السعال ظهور المخفي، لأن السعال يكون مصحوبا بصوت قوي مسموع. فمن رأى أنه يسعل وكان في الواقع يخفي أمرا ربما ظهر عليه واكتشف أمره. ومن معاني السعال زيادة البلغم بالجسم، لأن السعال يتسبب من زيادة كمية البلغم والملوثات بالرئتين. فمن رأى أنه يسعل ربما يعاني من زيادة البلغم، فعليه بمراجعة طبيب أمراض الجهاز التنفسي. ومن معاني السعال الموت، إذا كان مع السعال انسداد لمجرى التنفس، لأن هذا يسبب الموت، وهو ما يقال له الشرق، أي انسداد مجرى التنفس. فمن رأى أنه سعل حتى تشرق ربما يموت. ومن رأى كأن الحاكم يمشي فوق الدور ويسعل ربما يحل بذلك المكان وباء. أخي الكريم، إن كنت استفدت من هذا الفيديو فضلا وليس أمرا اضغط زر الإعجاب واشترك في القناة إن لم تكن مشتركا، وفعل جرس الإشعارات، وساهم في نشر المقطع عبر مواقع التواصل الاجتماعي.